وما يحلى الشتاء الا براس باجه، واليوم احنا يم زعيم الباجه. هلا بمحمد الزعيم وارقى راس باجه وارقى شتوية. اول ما نبلش بعصرة الرارنج، وراح نبلش بس شوف الذوبان، بس باع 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 اللحم، باع العظام ذايب على حاله. يابا وينهم عشاق اللسان؟ بس شوفوا هذا اللسان الطويل، والله قصة. واهم شيء شيبسي الكراده، لازم شوية نرش ليمون عليه. شو نقول؟ بسم الله. مقرمش بالحلق. نسوي ال mix مال ابو حيدر المصلاوي، الخبز العراقي، اللسان، هذا المخ، والطرش العراقي، ونزخه بالرارنج العراقي الاصيل. بس شوفوها قامت تمطر عمي. شو نقول؟ سهمكم العافية. السمكة بها لقمة الصياد، والباكه بها عيون الحبايب. هاي لعيونكم حبايب قلبي، فدوى لعيونكم عمري. ونختمها باللبن الموصلي. وتعال اعطيكم العنوان. حيدر انا كلت بس باكه، بالعافية. ايش عندك بعد تقدم للعالم؟ عندنا تشريب لحم، عندنا قليه، عندنا عصاعيص، عندنا كبه مال موصل، عندنا هذا التمن النثر الجوكر حبيبي شوفه. زعيم الباكه والاكلات الشتوية ابو حيدر المصلاوي. حبيبي الغالي، هلا بمحمد الزعيم. وعندهم صالة شبابية ومرتبة، وبالطابق الثاني صالة عائلية، وعندهم توصيل لكافة أنحاء بغداد. اليوم الزعيم بالكرادة بشارع 62 يم باكة ابو حيدر المصلاوي.